وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। अब आप में से कौन पढ़ेगा बताइए, कौन पढ़ेगा? आ जाइए बिस्मिल्लाह। आज एक टाइम नहीं, आज एक आदमी, कल इंशाल्लाह कल। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। सुने आप लोग, सुनिए सिर्फ। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الرحمن الرحيم पे रुक जाइए। الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين। माशाअल्लाह माशाअल्लाह।